السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني كتير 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 كتير. اياكم فيديو جديد، وقبل ما نبدأ الفيديو نصلي على الرسول ونسمي الله. طبعا انتوا شايفين قدامكم بقى القمر دي مسقعة، بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، عاملاها بشكل مختلف شوية او بطريقة مختلفة. تعالوا نشوف هتعمل ايه. هنا معايا بتنجان ومعايا الفلفل. طبعا انا مش هضيف لحمة مفرومة ولا حاجة، هي هتبقى إيه كده من غير اي لحمه مفرومه، وبنحبها كده بالاكتر يعني، ولا هضيف بطاطس ولا حاجه. انا هستكفى بالبتنجان والفلفل بس. تعالوا بقى نشوف الطريقه الجميله الحلوه دي هتبقى وطعمها كان يا بنات جميله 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 جميله. بسم الله ما شاء الله، جربوا الطريقه دي هتعجبكم باذن الله تعالى. طبعا هنا الفلفل بنقطعه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وكمان هنقطع البتنجان برضو بطريقه برضو جميله كده وهتشوفوها معايا. وما تنسونوش بالاشتراك واللايك والشير عشان يوصل لكم مني كل جديد. حبايبي حبايبي حبايبي، طبعا انتوا بتنسوا اللايكات، والله بتنسوا اللايك يا حبايبي. بنات والنبي علشان خاطري ما تنسوش اللايك قبل ما تكتبوا الكومنت. آه اعملوا لايك او البصمه. طبعا هنا خلاص خلصت الفلفل بتاعي. هبدأ دلوقتي، دي اخر حاجة تقريبا، دي اخر يعني حاجة انا بعملها، ولا مش فاكرة. فانا يعني انا بدأت خلاص يعني. وهنيجي بقى نعمل ايه في البتنجان بتاعنا. تمام يا حبايبي. نقطعه بالشكل اللي انتوا هتشوفوه دوت. بقول لكم والله الريحه كانت فظيعه، بسم الله ما شاء الله. احنا بنحب المسقعه، اكل أكلة جميلة كده واقتصادية، وبسم الله ما شاء الله يعني بتبقى تحفة بصراحة. خلاص كده بنقطعه بالشكل ده. طبعا انا ما بشيلش القشر بتاع الباذنجان بتاعي علشان هو برضو له فوائده. الباذنجان برضو يعني حديد، بسم الله ما شاء الله، يعني في نسبة حديد بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن جميلة جدا جدا جدا. يعني اللي عنده انيميا يعني لازم يعني ياكل من الباذنجان. ما شاء الله يعني البتنجان حلوة نسبة، يعني جميل جدا ما شاء الله، يعني له فوائده يعني. فطبعا خلاص كده حبايبي، دي بنقطعه بالشكل ده يعني ايه، مش يعني انا كنت الاول بقطعه حلقات كده، دلوقتي اول مرة اقطعه معاكم بالطريقة دي اللي انا بعمله مثلا زي المكعبات كده. خلاص كده حبايبي لحد كده معايا. يا رب اكون بفيدكم وبقدم لكم حاجه انتوا بتحبوها وبتستنوا فيديوهاتي باذن الله تعالى. كل سنه وانتم وحضراتكم طيبين بمناسبه آه رمضان. اللهم بلغنا رمضان يا رب العالمين، ولا فقد ولا مفقودين. طبعا انا برش ملح في الباذنجان علشان ما يشربش مني زيت كتير. تمام يا حبايبي، بقلبه بالطريقه اللي انتوا شايفينها دي. وخلاص كده هنبدا بقى نقليهم. يلا بينا نقليهم، يلا بينا. طبعا انا هرجع تاني افكركم باللايك علشان ما تنسوش، عشان انتوا بتكتبوا لي الكومنت وبتنسوا اللايك. واللي اول مره يشوفني ما ينساش بقى يشترك لي في القناه عشان يوصل لكم مني كل جديد. لايك يا حبايب قلبي عشان بس يشير لي الفيديو ويوصل لكل زملائنا وحبايبنا واصدقائنا والفانزات بتاعتنا. طبعا كده احنا انا كده بدأت ان انا احط زيت في الطاسة، ونزلت بالبتنجان بتاعنا ويتحمر برضو، تشوفوا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. تمام يا حبايبي، يا رب اكون بفيد يعني الشرح بتاعي يعني بتفهموا مني يعني. تمام، خلاص كده حبايبي. خلاص انا ضفت شلت البتنجان وضفت كده انا ضفت حبايب قلبي زي ما قلت لكم الفلفل اتحمر خلاص كده. تمام، هشيله خلاص كده، خلاص كده خلاص اتحمر. هنشيله. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه تاني. معايا هنا نقطتين من الزيت او معلقتين من الزيت. تمام، وبعدين كمان هننزل بمعلقه من الثوم، هنحمرها كويس. تمام، تمام يا حبايبي، هحمرها كويس كده بالشكل اللي انتوا هتشوفوه ده. طبعا المعلقه انا كنت بقلب فيها الفلفل والباذنجان، فعادي يعني اللي انتوا شايفينه ده يعني بقاوي او يعني حاجات من الباذنجان والفلفل يعني، او الفلفل تقريبا، فعادي يعني.
هي نفس المعلقة اللي بقلب بيها الباذنجان والفلفل، يعني عادي، ده مش مشكلة عندي. فخلاص كده تمام. هنحمرها لحد ما التومة تحمر خالص، وبعدين هنبدأ نضيف حبة من الخل. شوف بقى التركاية الصغيرة دي بقى، الله بقى على الريحة جميلة، تركاية مفيش احسن منها. جربوا التركاية دي، بسم الله ما شاء الله، هتاكلوا احلى مسقعة من ايديكم باذن الله تعالى. هنضيف بقى الصلصة بتاعتنا، الطماطم بتاعتنا، ونسيبها تتسبك بقى، ونضيف البهارات بتاعتنا. تمام يا حبايبي، هنسيبها تتسبك، وكمان نضيف البهارات بتاعتنا، عبارة عن ملح وكمون وكزبرة ناشفة. تمام، هي كده خلاص اهي اتسبكت معايا او غلت غلوتين معايا، ونحط ونضيف الملح والكمون والكزبرة الناشفة وحبة بابريكا صغيرين كده. تمام، والفلفل الاسود، فلفل اسود، ملح، كمون، كزبرة ناشفة، بابريكا، وبصل باودر وتوم باودر، وكده البهارات ايه خلصت معانا. وهضيف بقى الباذنجان بتاعي والفلفل بتاعي. خلاص، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. حبيبي يا رسول الله. انا كده بضيف الملح اهوت يا حبايبي. طبعا الملح حسب الرغبة، تقللوا بقى منه تزودوا منه. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. حبيبي يا رسول الله. تمام كده يا قلبي. هنا بقى ضفت الباذنجان وضفت الفلفل بتاعنا، وهضيف الفلفل بتاعنا، وكده خلاص نقوم مدخلينها بقى الفرن يا قلبي، ياخدوا وش كده، ويبقى كده المسقعه بتاعتي خلصت معايا، وتحفه تحفه، وكانت ريحتها جميله وما باتتش ما باتتش. انا كده دخلتها الفرن، فتحت الشوايه بس عليها بس تاخد وش كده، وده المسقعه بتاعتي حبايب قلبي. ان عجبكم الفيديو بقى، ما تنسونيش بالله كل اشتراك، ومع الف سلامه، باي باي. اشوفكم في فيديو جديد وفي رعايه الله. مع الف سلامه، باي باي.